هلا يا أصحابي، أنا جدكم حكيم وجاي النهاردة أحكي لكم حكاية مهمة جدا عن حاجة لازم كل ولد وبنت يعرفوها. يلا نسمع القصة سوا. كان يا مكان يا حبايبي في بنت اسمها سارة. سارة كانت بتحب الكلام والحكي جدا. كل يوم لما تروح المدرسة تحكي لكل أصحابها عن اللي حصل في البيت. قالت مرة: بابا اتأخر امبارح وماما كانت زعلانة وأخويا كسر الكوباية. وفي يوم المدرسة نادت ماما وقالت لها: سارة بتحكي حاجات كتير عن البيت قدام زمايلها وده مش كويس. ماما زعلت شوية، ولما رجعوا البيت قعدت مع سارة وقالت لها بهدوء: يا سارة، في حاجات اسمها أسرار البيت، دي ما تتقالش لحد، مش لأننا بنخبي، لكن لأن البيت له خصوصية ومش كل حاجة لازم الناس تعرفها. سارة قالت: يعني أنا كده بعمل حاجة غلط؟ ماما قالت: مش غلط قوي، بس لازم نتعلم. اللي بينا كعيلة لازم يفضل بينا، نحكي الحلو ونفرح بيه، ولو في حاجة مش كويسة نحلها سوا في البيت. من يومها سارة بقت بنت واعية، بقت تحكي عن اللعب والمدرسة، لكن عمرها ما قالت حاجة تخص البيت. وبقت ماما فخورة بيها جدا. اللي يحصل في بيتنا يفضل في بيتنا، نحافظ على أسرار عيلتنا ونخليها دايما مكان آمن ومحترم. لو عجبتكم القصة اعملوا لايك واشتركوا في القناة. وأنا جدكم حكيم وبحبكم كلكم.